بعد ما نزل الايفون 12 و12 برو للاسواق، جت مختبرات تومز جايد المشهوره في فحصها للبطاريات اللي موجوده بداخل الاجهزه، وسوت اختبار للبطاريات الموجوده داخل ايفون 12 وايفون 12 برو، والنتيجه كانت ما تبشر بخير. وياكم مرتضى من قناه توني ام اس، ابقوا ويانا. اول شيء لازم تعرفون انه هذا المختبر شلون يفحص الاجهزه. هذا المختبر يجيب الاجهزه ويخلي الشاشه على درجه سطوع 150 نتس، يعني 150 شمعه بالعربي، ويظل يتصفح مواقع ويب كل 30 ثانيه الى ان تخلص البطاريه ويطفى الجهاز. وهاي يعتبروها وحده قياس يقيسون بها كل الاجهزه اللي تنزل جديد بالسوق. ايفون 12 مثلا بقى يشتغل لمده 10 ساعات و23 دقيقه على شبكه 4G، و8 ساعات و25 دقيقه على شبكه 5G. هذا معناه انه الجهاز يفقد 20% أسرع من يكون على شبكة ال 5G. أما بالنسبة لآيفون 12 برو فنفس النسبة المئوية تقريبا. على شبكة ال 4G استمر لمدة 11 ساعة و24 دقيقة، وعلى ال 5G استمر لمدة 9 ساعات و6 دقائق. هذه الأرقام تقريبا نفسها بسلسلة الآيفون 11 برو، بس الفرق إنه هذيك السلسلة ما كانت تدعم 5G. واللي يخوف أكثر إنه أبل كل ما ينزلون جهاز جديد لازم تكون بطاريته أقوى وسعتها أكبر، بس مثل ما تشوفون بهذا الجدول الايفون 12 بطارياتهم اصغر من 11 بشويه. واللي يخوف بعد اكثر انه ابل ما ذكروا اي شيء يخص البطاريه بالمؤتمر، وهذا الشيء ابدا مو طبيعي. صحيح سامسونج الاس 20 بلس تفوق على ايفون 12 بساعه ونص، يعني اشتغل 9 ساعات تقريبا على شبكه ال 5G، بس هنا الشاشه ما كانت مشتغله على 120 هرتز. من نشغل الشاشه على 120 هرتز الجهاز راح يشتغل بس لمده 8 ساعات، وهنا الايفون تغلب عليه اكيد. سبسكرايب للقناه راح يسعدني. صانعي هذا الاختبار يقولون وقت الاختبار ما يشبه وقت المستخدم الطبيعي، لانه ماكو واحد يستخدم الانترنت لمده 10 ساعات او 11 ساعه متواصله، بس هذه وحده قياس لازم يستخدموها. وبنفس الوقت ابل سوت شيء جديد اسمه سمارت داتا مود، يعني وضع البيانات الذكي. وضع البيانات الذكي يحولك من ال 5G لل 4G حتى ما تخسر شحن هواي، بس مو دائما، باوضاع محدده. يعني مثلا من تكون مشغل موسيقى بالتليفون ومطفي شاشه التليفون وخالي التليفون على صفحه، راح تتحول التقنيه مال الاتصال من 5G الى 4G حتى البطاريه مالتك ما تستنزف الشحن اللي بداخل. اما اذا تتصفح على الانترنت بطريقه طبيعيه وتقلب بين المواقع، فهنا السمارت داتا مود ما راح يكون شغال عندك، لازم انت بنفسك تروح وتطفي او تحول بين ال 5G وال 4G، والا بطاريتك راح تنعصر عصر وتظل تتمشى وجهازك طافي. اتمنى تكون هاي المعلومات فادتكم قبل لا تروحون للسوق تدبوا لكم 1400 1500 دولار وتشترون تليفون. شكرا للمتابعه، سلام. لايك وسبسكرايب للقناه. لايك وسبسكرايب للقناه.